عارف ياض يا ريد ايه احلى حاجه في الديمقراطيه؟ بس يا بلو ان ما فيهاش بسر. ها يا ابن اهدى. يعني لو الديمقراطيه الحيطه دي، من غير الحيطه دي احنا نبقى ايه؟ من غير الحيطه دي انا هبقى مكشوف للشارع. حياتنا من غير ديمقراطيه يعني هتبقى وحشه جدا. تعال خد بس هفهمك والله. استنى بس. طب ما تيجي تقومني. اكشن. جي كولج. ما قلتهاش خدعتكم، بس بجد الله هدايا جدا. في قصه هتعجبكم جدا، لازم احكيها لكم، واحتمال يعني ما تعجبكمش، بس مش مهم، انا هحكيها لكم. ماي شو ماي رولز. في 2013 لما ديفيد كاميرون كان عايز يشجع الناس تنتخب حزبه السياسي في انجلترا، ذكر نقطه مهمه جدا، وهو انه هيراجع وجود انجلترا في الاتحاد الاوروبي. انجلترا كان بقى لها عشرات السنين في الاتحاد الاوروبي، بس في الوقت ده الحزب البريطاني المستقل كان بدا يميل لفكره ان انجلترا تطلع من الاتحاد الاوروبي. في 2015 كاميرون كسب هو وحزبه السياسي، وفعلا وفى بكلامه في 2013. في 2016 انجلترا عملت استفتاء شعبي، وسؤال الاستفتاء كان بسيط جدا. هل انجلترا المفروض تفضل في الاتحاد الاوروبي ولا تخرج؟ نتائج الاستفتاء ادهشت العالم. 51.8% قالوا تخرج، و48.2% قالوا تبقى. ونتيجه للكلام ده وبناء على كلام كاميرون في حملته الانتخابيه، انجلترا فعلا طلعت من الاتحاد الاوروبي. طيب دي قصه على الاغلب لا تمت ليك انت بصله. انت مواطن بسيط اقصى همك امتحان ثانويه عامه. البنت اللي بعينين زرقاء اللي مش عايز ترتبط بيك دي، ام عينين زرقاء دي في اللغه العاميه بنسميها الكراش. شوف احنا بنتكلم عن الاتحاد الاوروبي ودول وكلام كبير وانت تافه ازاي، بس انا عايزك تصبر معايا كده لان المعلومه اللي جايه دي خطيره جدا. وفقا لاحصائيات جوجل في انجلترا، اليوم اللي بعد ظهور نتائج الانتخابات، تاني اكتر سؤال اتكتب على جوجل كان ما هو الاتحاد الاوروبي. يعني الشعب اللي قرر ان انجلترا تطلع من الاتحاد الاوروبي كان نفس الشعب اللي بيدور على ايه هو الاتحاد الاوروبي اساسا. موضوع ساخر جدا لما تفكر فيه، بس في نفس الوقت بيخلينا كده نقعد نفكر في فكره الديمقراطيه. خلينا نبدا ونقول ان تعريف الديمقراطيه بشكل مبسط جدا هو مشاركه الشعب في قرارات الدوله. والديمقراطيه دي حلوه، يعني مش المفروض تكون وحشه، جميله وبنحبها وبنعمل ثورات علشانها، قريبه لقلبنا كده زي الاندومي. وانا بصراحه مش بحب الاندومي خالص، بس هي مكتوبه في السكريبت يعني. السؤال بقى هو هل الديمقراطيه صح؟ احد اوائل الناس اللي كان عندها مشاكل مع الديمقراطيه كان سقراط. ده فيلسوف كان عايش في اثينا في الوقت اللي الفلسفه فيه كانت بدات تزدهر. وفي الكتاب السادس من ذا ريبابليك او كتاب الجمهوريه، سقراط اتكلم عن موضوع الديمقراطيه بشكل منطقي للغايه. عشان يشرح نقده للديمقراطيه بدا بمثال. فنتخيل ان محمد هنا يملك سفينه هتبحر في مكان خطير جدا زي مثلث برمودا، ومحمد ده نظره ضعيف، سمعه ضعيف، ومش عارف حاجه عن البحر، مفيش خالص يعني بامه. المهم محمد ده لازم يختار قائد للسفينه. هل هيعرف يختار حد مناسب؟ نظرا لانه مش شايف ومش بيسمع ومش عارف حاجه عن البحر، احتمال وارد يكون مش هيعرف يختار شخص يليق بمنصب قائد السفينه. لو قدامه 40 واحد بيتخانقوا على انهم يبقوا قائدي السفينه، مش هيعرف يختار، بالرغم من ان المنطق بيقول انه لو فاهم فعلا في القبطنه والبحار هيختار اكتر واحد فيهم فيه صفات تتوافق مع قياده السفينه، حاجات زي الخبره والشهامه وصفات قياديه. ده منطقي. فالسؤال لو بدلنا مالك السفينه بالشعب والسفينه بالدوله، مش المفروض نختار اكتر شخص عنده صفات مناسبه لقياده الدوله؟ وعشان نعمل ده مش المفروض نكون مؤهلين اننا نختار القائد الصح؟ باستخدام التشبيه ده، الفكره ان سقراط كان بيتكلم على الانتخاب في رايه مش حاجه مسلمه، مش حق بتتولد بيه، بس حاجه محتاجه مهارات وفكر. عشان تختار انسب شخص لقياده الدوله محتاج يكون عندك مؤهلات وفكر وعلم يسمح لك انك تختار القائد الصح ده، وفي غياب المؤهلات دي الدوله هتغرق. محمد مالك السفينه لو مش فاهم في السفن هيخلي سيد سيكا يطلع بالمركب يغرقها ويرجع بالباقي. فالانتخاب في الدوله محتاج مستوى من الفكر والعلم عشان ينتخب قائد صح. فازاي نقدر نثق ان شعب كامل يقدر ينتخب القائد الصح ده لو الشعب نفسه مش عارف يعني ايه قائد صح؟ حد يا جماعه بيعد كم مره بيقول شعب وانتخاب؟ قال كلمه شعب وانتخاب 40,000 مره. مش ممكن. وده قد يبدو عليه عزيزي المشاهد غرور وطبقيه من سقراط وايديولوجي، ونفسك دلوقتي تطلع تدافع عن ان سيد سيكا وعلي علوكة واشرف كوخة يكون ليهم حق في الانتخاب زيهم زيك بالظبط، بس انت الخسران بانك تشاركهم في الانتخاب. بالعكس
كلام سقراط قد يبدو عليه انه بيدعو للنخبويه او ان الانتخاب يبقى للنخب من الشعب، وسقراط نفسه كان مدرك ده. بس الفكره ان سقراط في كلامه مش بيدعو ان الانتخاب يبقى في ايد ناس معينه زي اعالي القوم، بس ان الناس اللي بتنتخب تكون مؤهله علميا وفكريا للانتخاب. سقراط في كلامه مش بيدعو لسقوط الديمقراطيه، بس لديمقراطيه ممثله، وده معناه ان المؤهلين من الشعب هم اللي يكون ليهم صوت في الانتخاب. الانتخاب في الحاله دي مش حق انت بتستلمه مع جواز سفرك او بطاقتك الشخصيه، بس شرف انت بتناله لما بتثبت انك فاهم مسؤوليه الانتخاب، بحيث انك لما تختار صح. لو انت هتروح لدكتور قلب يعمل لك عمليه هتكون عايز واحد زي مجدي يعقوب هو اللي يعملها لك. لو بلدك هتشارك في الاولمبياد في السباحه هتكون عايز مثلا ان فريده عثمان هي اللي تمثل مصر. الخبره هنا مش طبقيه او عنصريه، بس انت بتختار شخص مناسب للحاجه اللي انت عايزها، وبنفس الطريقه دي الشخص المنتخب المفروض يكون عنده مؤهلات الانتخاب. السؤال بالنسبه له ما كانش هل الناس المفروض تنتخب، بس ازاي نقدر نخلي الناس تنتخب صح. بالطريقه دي الديمقراطيه العاديه واضح ان فيها عيب، لانها بتسمح لناس غير مؤهله زي سيد سيكا يقرروا ازاي دولتك تمشي، ونتيجه ده ممكن يبقى صعب جدا للدوله. سقراط نفسه احد اهم مفكرين الفلسفه تم الحكم عليه بالموت بالسم، لان الناس في المحكمه قررت ده، لان اغلبيه شعبه قررت ان احد اقوى مفكري العصر يقتل. لبعض ادعاءات الحكام انه كان بيفسد الشباب، والمثال ده بيورينا النتيجه السيئه للديمقراطيه في الايدين الغلط. مع غياب الفكر والعلم اللي الشعب محتاجه للمشاركه السليمه في الديمقراطيه دي نفسها بتمهد الطريق لحاجه تانية، حاجه اسمها الديماغوجيه. الديماغوجيه هي الدوله الديمقراطيه اللي بيحكمها حاكم بيستغل جهل الناس لتقويه موقف. ديماغوجيه كلمه صعبه جدا. بشكل مبسط الديماغوجيه دي بتقولك ان نظرا لان الشعب عبيط فسهل جدا يضحك عليه، سهل قوي تستخدم بعض الحيل والمراوغات لتقنعهم بكفاءتك، نظرا لان الشعب في ايده قرار حاكم الدوله، والشعب زي ما سقراط قال ما عندوش العلم والفكر انه ما ينخدعش يمشي ورا الشخص الغلط تمام. وعاده يعني لمعلوماتكم القاده اللي بالشكل ده بيوعدوا بحاجات كتير، وبيستغل مركزه في محاوله لاضلال الشعب عن اي مرشح اخر. سقراط عشان يوضح الموضوع ده استخدم مثال عبقري. لو انا عندي مكان في وسط البلد يكفي محل واحد فقط، وطلبت من الناس يختاروا، يا اما هيبقى في محل حلويات او عياده دكتور. صاحب محل الحلويات هيطلع للناس يقول لهم ازاي هو بيبسطهم، ازاي اكله المسكر الناس بتحبه، وازاي هو حبيب الناس ومنهم. وفي نفس الوقت ده هيتكلم على الدكتور ويقول ازاي هيعمل لهم عمليات متعبه، ازاي الدواء اللي بيقدمه للناس طعمه وحش. ولو الدكتور بقى جه يدافع عن نفسه ويقنع الناس بالعياده وقال انه بيعمل العمليات وبيديهم الدواء ده لمصلحتهم، الناس هتنفخه. صاحب محل الحلويات في الدوله الديماغوجيه هيعرف يقنع الناس انه انفع لهم من الدكتور. الديمقراطيه في الحاله دي فشلت في انها تقرر المصلحه العامه، وهو ده بالظبط كان قلق سقراط. الديمقراطيه في ايد شعب غير قادر على تحمل مسؤوليه الديمقراطيه هيؤدي لديكتاتوريه، هيؤدي لدوله فيها حاكم بيضحك على الناس وبيضحك عليهم بكلام غير عاقل وغير منطقي. الديمقراطيه نظام عبقري في الحفاظ على حقوق الناس، بس يوم ما الديمقراطيه دي تقع في ايد الشعب الغلط، قرارات في منتهى الغباء ممكن تتاخد بمسمى حريه الشعب في الاختيار. الديمقراطيه بالطريقه دي بتفشل في انها تحقق هدفها، وبتجعل من الدوله الديمقراطيه دي نكته كبيره. احنا مش بندعو لدوله ديكتاتوريه اعوذ بالله، بس بندعو للديمقراطيه الصح اللي اغلب الشعب فيها قادر على اتخاذ القرار الصحيح لنفسه وللدوله. الحلقه دي بتدعونا للتفكر في بلادنا وفي حال كلمه ديمقراطيه في العالم. هل الديمقراطيه فعلا سبب رئيسي لاختيار قاده حكماء؟ في مقوله شهيره بتقول If you want to know the problem with democracy, spend 5 minutes with the average voter. أو لو أردت أن تعرف المشكلة في الديمقراطية اقضي 5 دقائق مع المنتخب المتوسط. بصراحة مش عارف مين اللي قالها، بس ممكن يعني نقول ان انا اللي قلتها، لانها مقولة عظيمة ومش بعيد عليا ان انا اقول مقولات عظيمة زي دي. في مثال الدكتور وصاحب محل الحلويات، احتمال دلوقتي تكون بتقول ان استحالة حد يختار محل الحلويات على الدكتور، وظيفة الدكتور اهم وانفع من صاحب محل الحلويات. بس عايزك تفتكر الديمقراطية دي خلت انجلترا تطلع من الاتحاد الاوروبي، خلت امريكا تنتخب ترامب رئيسا لاقوى دولة في العالم. فالعظة هي ان لما الجهل يعشش في عقول الناس كل حاجة مش بس الديمقراطية هتفشل. وكالعادة لازم ننور الضوء. Peace out. God. محمد اللي انتوا سمعتوا عنه صاحب السفينة اللي كان في المثال ده احد الناس اللي بيدعمنا على باتريون. هو طلع في الحلقة دي مش بيشوف مش بيسمع، بس احد الناس. فانتوا لو حابين ان اسمكم يذكر في الحلقة في وسط قصة من القصص العميقة بتاعتنا، روحوا اعملوا دعم لينا على باتريون.
ترك ملاقيش معاك سندوتش مصورات الجعان جدا. الديماغوجية هي الدولة الديمقراطية اللي بيستغل فيها الحاكم جهل الناس. Oh, this is so hard. Oh, this is no, we need to change that line. لسه ما جاليش لعبة سبايدر مان. انتوا متخيلين؟ يعني هي دي غلاوتي عندكم؟ هي دي غلاوتي عندكم؟ ها؟ صاحب محل الحلويات في الدولة الديماغوجية هيعرف يقنع الناس انه انفع لهم من الدكتور. Oh, I said that right for the first time. Yeah. الحلقات كلها بقت بتنزل مفروض كل اسبوعين يوم الجمعة لو انا فاهم صح يعني. ده سؤال جالنا كتير. بس ميعاد ثابت اخيرا الحلقات، فنحمد ربنا. اللي عايز يسجد اتفضل.